أملاخ بزح ساعن بزح منقدن قدم نبوتاتنا ودبيات كيرو تزاربو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو ون علم زفتر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أمناي لاتين قداس يزنبب نبابات قال أملاخ قداماي نباب كابكالاي زينا موال معرف 24 كفغدي 17 كساع فغدي 25 دحرموت يوهادا قنا أتوم حلاقو مطيوم نغوسيواس فقميلوم الناس قدو زدليوو كمزقبر قبرو نتابيت اغزابيهر أملاخ أبوتاتهم مقلقال حاديقوم دما حلو تطاوت أشيران نخالق طاوتاتن كسوقدو جمرو بزي أبو سوام كا أبلعلي يهودان يروساليمن قطع مزي اغزابيهر نابو أمي انتكم السوم إلو نبيات سددلهم نساتهم كا يغنحوهم نبرو قناخي أيسمحوهمن منفس أملاخ دما أب زكرياس ودكاهن يوهادا ورد أمو زكرياس أمنغوتهم هزبي أب بريخ دويلو كمزولهم أملاخ كمزي يبلوكم الله انتزازاتي بمفراس سلمنتاي أبل عليهم معات التوردو ناي سلزا حدكمني أنا خا حديقوكم إيه شعونو نقص إيواسن وتوم هزبن كقتلوه تمحاحلو أبتي أسد بيت إغزابي هيركا بداربا أمني قتلوه نقص ياس نتي يوهادا أبو زكرياس زقبرو المحرات رسعو نزكرياس ودخا قتلو زكرياس قنا كموت كلو نزي تقبرو زلخاس إغزابي هيرئيو كم قبرخا يفدهك كابلو قوعي مسكوني سراوي سوريا نيوهدان يروساليمن ورروان نبزلو حلقو هزبخا قتلوهم نخلو اتي زمارخو دما ناب نقصهم ندماسقوس وسدوو سراوي سوريا حيدت كفرا نبرو وتوم هزبي نكزابيهر أملاخ أبوتاتهم حديقوم سلوز نبرو قنا اكزابيهر عبلعليتي هزبي بزح سراويت يهودا عوت هابهم كم ذيلوها إيواس تقصعي سراوي سوريا نعدهم كملو سخلو نقصياس برتوعت وغي ونبري نقصياس نزكرياس ودكاهن يهودا سلز قتلو دما كليتا خاب قلاو وديت قبرو لأمو عب عرات كلو قتلوو عب كتما داوي دما قبروو قناخي عبتي نقستات زقبرلو أي قبروون كالاي نباب كم مزمور داويت مزمور 89 كفقدي حادك ساعة فقدي حمشتي كفقدي 29 ساعة فقدي 34 وغزابيهر بزعبا محردكا نزل ألم كزمريه ومن مخانكا دما نولد ولدو كنقريه محردكا نزل ألم كم زنبر ومن مخانكا كا سماي صنعو كم زنبر افلطيه مسحريي كيدان أتوخو نداويت باريايكا زرخا نزل ألم كصنع زفانكاون نولد ولدو كحنصيه إلي محل كله بلكا وغزابيهر سميات نتي زغبركايو تأمرات كمسكونيوم محبر قدسانكا أمون مخانكا كنغريوم كابزرو نزل عالم كنقسيه نمنغستوين كم عدمي سماي كغبرويه دقو حقين تحادقو كم تزازاتي انت زينبرو سرعتي انت أفرسو تزازاتي ون انت زي حلو شعو سلي زأبسكو بشابوت سلي زبدلون بمقرفتي كصعميه قناخي نداويت فقري أيقدفونيه اتزهابكو تسفاون أيطلمونيه دات مسوزاتكو خيدان أفرسون نتستزاربكو دما أيلوطونيه سالساي نباب كونجيل ماتيوس معراف 6 كفقد 24 ساعة فقدي 34 نخلط توقيتوت كغزاز خير حدكوا يلبون كمي نتحادي كسأل نتحادي كفكريو ويكا نتحادي كخبر نتحادي كحسريو امبارنا أملاخ النجنزبن كتكزو أيتغلونيكم سلازي نهيوتكن بتبلعون بتستيون
ወይ ንሰብነትኩም ብእትኽደንዎ ኣይትጨነቑ እብለኩም ኣለኹ። ህይወት ካብ መብልዕ ሰብነት ከዓ ካብ ክዳን ዶ ኣይበልፅን እዩ። ንዕወት ሰማይ ተመልከቱ፣ ናይ ሰማይ ኣቦኹም ደኣ ይምግቦም እምበር ኣይዘርአ ኣይዓዝዳ፣ ኣብ ማዕከን እውን ኣይክባን እየን። ንስኻትኩም ዶ ግዳእ ካብኣተን ኣዝኹም ኣይትበልፁን። ካባኻትኩም ከ ተጨኒቑ ኣብ ልዕሊ ቁመቱ ሓንቲ እመት ክውስኽ ዝኽእል መን እዩ? ብዛዕባ ክዳን ከ ስለምንታይ እትጭንቑ? ዕምባባታት መሮር ኣይፈትሉ ኣይደኽሙ፣ ከመይ ኢሎም ከም ዝዓብዩ ተመልከቱ። ኣነ ግን ሰሎሞን እኳ በቲ ኩሉ ክብሩ ከም ሓደ ካብኣቶም ከም ዝተኸድነ እብለኩም ኣለኹ። ኣምላኽ ነዚ ሎሚ ዘሎ ጽባሕ ግን ናብ እቶን ዝድርበ ሳዕሪ መሮር ከም ዝገይሩ ካብ ከደኖ ኣቱም ሰብ ጎደሎ እምነት ንኣኻትኩም ግዳእ ክንደይ ኣብሊፁ ዘይኸድነኩም። እምበር እንታይ ክንበልዕ ኢና፣ እንታይ ክንሰቲ ኢና፣ እንታይ ክንክደን ኢና ኢልኩም ኣይትጨንቑ። ነዚ ኩሉስ ኣሕዛብ እውን ይደልይዎ እዮም እሞ ንኣኻትኩም እዚ ኩሉ ከም ዘድልየኩም ናይ ሰማይ ኣቦኹም ይፈልጥ እዩ። ንስኻትኩም ግና ቀድም መንግስቲ ኣምላኽን ጽድቁን ድለዩ፣ እዚ ኩሉ ድማ ክውሰኸኩም እዩ። እምበር ጽባሕ ንርእሳ ትጭነቕ እያ እሞ ብዛዕባ ጽባሕ ኣይትጨንቑ፣ ንመዓልቲ መከራኣ ይኣኽላ እዩ። እዚ ቃል እግዚኣብሔር ኣምላኽ እዩ። ቃል እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን።